السلام عليكم ومرحبا بجميع متتبعي وزوار القناة، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. ودائما في إطار التعريف بوجهتنا السياحية اللي كنا انطلقنا فيها من خلال التعريف بشواطئ مدينة عنابة واللي لاقت رواج كبير. وبالمناسبة راكم مشكورين على تفاعلكم من خلال فيديوهاتنا. طلبتوا منا باش نصوروا لكم شاطئ Saint-Cloud، متواجدين كما تشاهدون بشاطئ رزقي رشيد واللي كان فيه غاشي بزاف أمسية اليوم الجمعة. الله يبارك، غاشي كبير اللي ارتاد الشواطئ نظرا لارتفاع درجة الحرارة. احترام الخصوصية سمحونا صورنا لكم قيس قيس. ومن خلال فيديوهاتنا دائما نمروا هذه الرسائل الإيجابية كما راكم تشوفوا، حافظوا على نظافة المكان، الإشارة الدخول إلى الشاطئ مجاني كما تشاهدون من خلال هذه الملصقة. إذا كما تشاهدون أجواء كبيرة عاشها الشاطئ. للإشارة هذا الشاطئ اللي جاي بالقرب من وسط المدينة عنابة رايحين تلقاو فيه عديد المقاهي والمطاعم والكافيهات كما راكم تشوفوا، حين تلقاو كل سبل الراحة، بالإضافة إلى أنكم رايحين تلقاو les toilettes أكرمكم الله. عندكم كذلك بعض المرشات المتواجدة في الشاطئ. تقبلوا تحياتي، خليونا في التعليقات الشاطئ ولا المكان اللي تحبوا نصوروه لكم. إلى الملتقى في قادم الفيديوهات، إلى ذلكم الحين دمتم في رعاية الله وحفظه، سلام.